السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم معانا في فيديو جديد، وتعالوا مع بعض كده نناقش بشكل سريع تحديدا ما يحدث في أسواق الأسهم الأمريكية وأسباب التراجعات اللي شاهدناها خلال تداولات الأسابيع الأخيرة لكل المؤشرات الأمريكية بلا استثناء، ونوعا ما تقريبا جميع القطاعات بنشهد عليها تراجعات هامة. وخلونا أولا نبدأ بشوية لورا وقبل أزمة التوترات الجيوسياسية الحالية. قبل بداية التوترات الجيوسياسية الحالية كان عندنا حالة كبيرة من التخوف في أسواق الأسهم الأمريكية، كانت واضحة بشكل كبير في الارتفاعات اللي كانت بتحصل على مؤشر الداو جونز والتراجعات اللي كانت بتحصل في مؤشر الناسداك. والأزمة تحديدا كانت الخوف من فكرة عدم قدرة الشركات التكنولوجية وشركات الذكاء الاصطناعي على تحقيق أرباح مساوية لما يتم إنفاقه على شركات الذكاء الاصطناعي خلال الفترة الحالية، خاصة مع عمليات الإنفاق القوية جدًا اللي بنشوفها من الشركات الكبرى، واللي متوقع وتم الإعلان عنها إن هي هتستمر خلال السنوات القادمة بشكل كبير، في الوقت اللي حتى الآن ما عندناش لكثير من الشركات ما يوحي بفكرة إن الشركات دي قادرة إنها تحقق نماذج ربح واضحة مساوية لعمليات الإنفاق القوية اللي بتتم في مجال الذكاء الاصطناعي. وبسبب حالة التوتر دي أو بسبب حالة التخوف دي ابتدينا نشوف تنقل للسيولة أو حالة من دوران السيولة من الشركات التكنولوجية إلى أسهم القيمة والأسهم الدفاعية. ودي ببساطة عملية بتحصل لما يكون عندنا تخوف في الأسواق، بيبتدي يلجأ المستثمرين للشركات اللي معروف إن هي في أو قادرة تحافظ على نفسها وقت الأزمات، وطبعا للأزمات أو للأسهم الدفاعية اللي بتقدر إن هي تحقق أرباح جيدة في الوقت اللي بتكون فيه الشركات التكنولوجية غير قادرة على تحقيق أرباح جيدة. وخاصة كمان إن نوعًا ما المحرك الرئيسي لسوق الذكاء الاصطناعي في الوقت الحالي شركة انفيديا. وشركة انفيديا بالرغم من إنها بتقدر إن هي تحقق أرباح جيدة مع كل إعلان أرباح بيتم، وبتقدر إن هي تكون أو تأتي بصورة أفضل من التوقعات بشكل كبير، لكن إحنا عندنا حالة من القلق بشكل كبير بخصوص شركة انفيديا تحديدًا. والسبب الرئيسي في ده إن شركة انفيديا الزبائن بتوعها أو العملاء بتوعها محدودين جدًا، وفي نفس الوقت هم من أكبر الشركات زي مثلًا زي ميتا ومايكروسوفت وجوجل وغيرهم. فالشركات دي لو حصلت أزمة، أكتر شركات هتتأثر بشكل كبير هي الشركات اللي بيقوم عليها سوق الذكاء الاصطناعي في الولايات المتحدة الأمريكية، وبتقوم عليها الأسهم التكنولوجية بشكل عام. فبالتالي لو واحدة منهم وخاصةً انفيديا وقعت مثلًا هتوقّع باقي الشركات، ولو الشركات التانية قررت إن هي تقلل الإنفاق بشكل كبير، أيضًا شركة انفيديا هتُقع، لإن هي زي ما قُلنا مُعتمدة على عدد قليل جدًا من الزبائن أو العملاء. وبناءً عليه ابتدينا نشوف حالة التحول اللي بتحصل دي اللي ظهرت في تحركات المؤشرات. مؤشر داو جونز كان بيرتفع بصورة جيدة، ومؤشر ناسداك ابتدى يحصل عليه بعض التراجعات لحد ما أتت التوترات الجيوسياسية الحالية، وأتت أزمة الطاقة اللي تعتبر عامل رئيسي في التراجعات اللي بنشوفها. ليه بقى؟ ببساطة جدًا أسواق الأسهم الأمريكية واحد من أهم العوامل الرئيسية اللي كانت بتدفعها للارتفاع الفترة الحالية كانت فكرة إن الفدرالي الأمريكي سوف يقوم بالاستمرار في عمليات خفض الفائدة. وعمليات خفض الفائدة بالتأكيد بتأتي في صالح الشركات الأمريكية، لأن هي ببساطة بتزود السيولة، وبالتالي بيتم ضخ سيولة أكبر في الشركات وفي أسواق الأسهم وتشجيع الاستثمار وكل هذه الأمور. لكن لو بقيت معدلات الفائدة مرتفعة، ده هيقلل بشكل كبير من ضخ السيولة اللي بيتم في الشركات التكنولوجية دي، وده اللي بيحصل في الوقت الحالي. الفدرالي الأمريكي كان هيخفض الفايدة لأن هو كان عنده معدلات التضخم نوعًا ما ابتدى يحصل فيها بعض الاستقرار، وابتدت تتوجه نحو مستهدف الفدرالي عند مستويات ال2%. وكان عندنا بيحصل في تراجع في سوق التوظيف، وبالتالي كان من الضروري عملية خفض الفائدة. لكن دائمًا الفدرالي لما بيتحط في مقارنة ما بين اختياره للتضخم أو اختياره لأي شيء آخر، فهو بيختار دائمًا إن هو يحافظ على التضخم. وبما إن أسعار الطاقة ارتفعت بشكل كبير جدًا، وبما إن الأزمة الحالية أصبح من غير المعروف متى ستنتهي. في البداية كان الحديث إن هي تستمر 4 أسابيع ثم تنتهي. حتى الآن المؤشرات بتقول إن الأزمة ربما تستمر لفترة أطول من كده، وبالتالي ارتفاعات الطاقة دي هيتم تمريرها لأرقام التضخم. يعني ببساطة التضخم هيرتفع بشكل كبير تأثرًا بارتفاع أسعار الطاقة. والكلام ده مش في الولايات المتحدة الأمريكية بس، الكلام ده في العالم كله. وبناءً عليه لما أنا يكون عندي ارتفاع كبير في أرقام التضخم، الفدرالي الأمريكي لن يقوم
يكون قادر على خفض معدلات الفائدة، لأنه طبعًا هيفضّل التضخُّم، وبالتالي هيفضّل المحافظة على معدلات فائدة مرتفعة لمحاربة التضخُّم المرتفع، والمتوقع إن هو يستمر في الارتفاع طول ما الأزمة دي موجودة. وحتى لو الأزمة دي انتهت، فإحنا هناخد بعض الوقت للرجوع أو للعودة إلى معدلات التضخُّم الطبيعية، وبالتالي ده ضغط على أسواق الأسهم الأمريكية بشكل كبير، لأن ده مرّر لها إن ما فيش عمليات خفض في الوقت الحالي. وبالتالي مع ازدياد التوترات الجيوسياسية وترقب المستثمرين لعدم وضوح الرؤية، لأن عندنا حالة عدم يقين تامة في الأسواق، لأن ببساطة طول ما الأزمة موجودة لن يكون هناك ضخ المزيد من السيولة. ليه؟ لأن المستثمرين عارفين إن الفائدة هتظل مرتفعة خلال الفترات القادمة، وعارفين إن التأثير هيكون مباشر وواضح على الشركات الأمريكية وعلى أسواق الأسهم الأمريكية، وبالتالي لن يتم ضخ سيولة جديدة خاصة في الأسهم التكنولوجية. ولو تم ضخ السيولة هتكون نوعًا ما يا إما في أسهم القيمة يا إما في الأسهم الدفاعية، فبالتالي بقيت أسواق الأسهم الأمريكية تتراجع، ومتوقع إن هي تستمر في التراجع لحين التيقن ووجود حالة من اليقين إن الأزمة أو التوترات الجيوسياسية انتهت، وما هي إلا مسألة وقت لعودة أسعار الطاقة إلى معدلاتها وأسعارها الطبيعية، وبعدها يتم تمرير ده للتضخم اللي ينضبط، وبالتالي يعود الفدرالي الأمريكي للخطة الأولى اللي هي عمليات خفض التضخم. وبالتالي حالة من الترقب وحالة من عدم اليقين هم المسيطرين على الأسواق، وهم السبب الرئيسي في عدم توجه سيولة شرائية جديدة، بالرغم إن إحنا عندنا الأسعار الحالية أصبحت نوعًا ما مغرية للشراء، لكن حتى الآن لا يتم توجيه سيولة شرائية جديدة، وعمليات البيع تعتبر إلى الآن ما زالت مستمرة، والتراجع نلاحظ إن هو بيزداد يوم بعد الآخر، وبالتالي لن تنحل الأزمة الحالية إلا في حالة انتهاء التوترات الجيوسياسية الحالية، والتأكد من فكرة إن الأزمة اللي حصلت دي لن تؤثر على التضخم بشكل كبير، ويعود السيناريو الرئيسي للأسواق بخفض الفائدة. وهيأثر على ده بقى لو استمر وقتها تراجع أرقام التوظيف الأمريكية وفي نفس الوقت ابتدى ينضبط التضخم، لأن كلنا شفنا بشكل واضح جدا إن أسواق الأسهم الأمريكية أظهرت أرقام سيئة جدا في قراءاتها الأخيرة، من حيث معدلات البطالة اللي ارتفعت لمعدلات ال4.4%، وفقدان الاقتصاد الأمريكي ل92 ألف وظيفة، وده رقم سيء جدا. ده بالإضافة طبعا للمراجعات اللي تمت للأرقام اللي كانت موجودة قبل كده، فكان الطبيعي وقتها إن تزداد التوقعات بخفض الفايدة، لكن واضح إن الأسواق زي ما قلنا مركزة على شيء واحد بس، وهو التوترات الموجودة في الوقت الحالي، وبالتالي لم ترتفع أسواق الأسهم الأمريكية، ولم يكن هناك تأثير أو زيادة بتوقعات خفض الفايدة بالرغم من أرقام سوق العمل الأمريكية، لأن إحنا عارفين دايمًا إن الفيدرالي دائمًا هيختار التضخم، ولن يقع في الأزمة أو في المشكلة اللي حصلت له قبل كده لمّا راهن على فكرة إن ارتفاعات التضخم هي ارتفاعات مؤقتة وهيعود مرة تانية. حتى لو إحنا عندنا رئيس جديد قادم للفيدرالي في الشهور القادمة، حتى رئيس الفيدرالي الأمريكي القادم لن يكون قادر على خفض الفايدة في ظل وجود حالة من التوقعات بشأن إن التضخم يرتفع بشكل كبير، وبالتالي أسواق الأسهم الأمريكية لن تنضبط إلا في حالة وجود يقين كامل للأسواق إن الأزمات انتهت، وإن الفيدرالي الأمريكي سوف يخفض الفايدة، ويعود وقتها الشك لفكرة نركز بقى أكتر على الأسهم الدفاعية وأسهم القيمة، والّا نبتدي ننتقل للأسهم التكنولوجية مرة تانية بما إنها أصبحت بأسعار أفضل. فده ما يحدث في أسواق الأسهم الأمريكية بشكل مفصل. أتمنى لكم كل التوفيق، وألقاكم في الفيديو القادم.